أنت أول راجل أعمل معاه كده، حسن الرداد قافش منى زكي مقطعها بوس حرفيًا، مموتها على الآخر، نزل يبوس رجلها قدام الناس كلها. فيلم احكي يا شهرزاد بطولة منى زكي وحسن الرداد، وكان في طبعًا محمد رمضان، بس كان لسه وجه جديد وصاعد ومحدش واخد باله منه أوي يعني. فيلم مشاهد الجريئة اللي فيه كانت شديدة جدًا، طبعًا كان فيلم over أو زيادة عن اللزوم. طيب مين هي الممثلة اللي رفضت دور منى زكي اللي هو الفيلم اتعرض عليها قبل منى زكي؟ الممثلة دي تبقى لقاء الخميسي. طيب لقاء الخميسي لما اتسألت ليه رفضت الدور ده، قالت إن جوزي هو اللي رفضه عشان المشاهد الجريئة اللي فيه بسبب مشهد السرير. لقاء قالت إنها طلبت حذف مشهد السرير ده، لكن وحيد حامد المؤلف بتاع الفيلم أو المنتج أو زي ما تحب تسميه سميه رفض وقال لها مش انت اللي تقولي اشيل ايه وما اشيلش ايه. الصراحة بقى إن فيلم احكي يا شهرزاد المشهد كان فيه تقيل أوي، ده كلام على لسان لقاء الخميسي، ووقتها كنت متجوزة، ولو كنت عملت المشهد ده كان جوزي ساعتها مش هيلعب تاني وهيبطل وهيقعد جنبي في البيت.